خوتي سمعوا مزيان، هاد السيد هذا غادي يدير فيديو، يعني vlogueur في ال social media، غادي يدير فيديو، هو مغربي. في واحد اللحظة غيهضر مع واحد البوليسي، غيقول لي: خويا الله يرحم لك والدين، لما المهم خويا حاول تنقص الهضره، راك كتهضر بزاف. وغيهضر معاه، ولكن من غيقول ليه التمنين وانا من المغرب. تصنتوا لي مزيان، دار المغاربة فما مشاو حاكمينه. سمعوا سمعوا مزيان وتصنتوا لي. كانت مبلبله في Times Square كانت. Oh, sorry, man. I'm so sorry. Morocco. Yeah. انت مغربي. قولوا من الصباح. بوليسي مغربي. ديري شي. تخيل معايا، ترى المغاربة فما مشاو حاكمين. وكي داير با، شوف المغاربة everywhere. المغاربة everywhere، في اي مكان، في اي زمان، وحاكمينه، ماشي بحال شي عديان بقاو حاضين. ناس راه خدامه، انا ما خدام، نتوما حاضين. حنا المغاربه، سيروا دوها في شي حاجة اللي ضاركم، شوفوا السياسة ديالكم، شوفوا الكره فين تمشيو فيها، شوفوا الاقتصاد ديالكم. حنا المغاربه، حنا المغاربه، حنا راه خدامين الحمد لله. ايوا شوف الجهة اللي ضراك.